تحية خالصة لكم، لقاءنا متواصل ومستمر وغنمشيو مباشرة وغادي نرحبوا بطبيعة الحال بالأستاذ محمد أحليمي، أخصائي في التغذية. صباح الصحة والسلامة أستاذي وجمعة مباركة ومرحبا بك. شكرا لك، ترحب بك جينا اختي سكينه، تحيه ليك وتحيه لفريق العمل وتحيه للمستمعين الكرام، وصباح الصحه والسلامه للجميع ان شاء الله. أحوالكم طيبة على خير؟ بارك الله فيك، شكرا. الله يطول عمرك أستاذي، الله يخطيك. إذا اليوم غادي نتكلموا على نجمة الشاشة. تماما. دابا هاد الوقيته فين ما كتلف في الخضره عندك 3 4 الحوايج باش كنخضروا، يا نعم. البطاطا والقرعه يا الجلبانه والقوق. تماما. طيب بطاطا والقرعه ما عرفتش، جلبانه والقوق متاكده بان موسمها دابا. تماما. فاكيد انه الجلبانه واحد المكون اللي ابداع الصراحه، سبحان الله الخالق. وعنده واحد كنستعملوه بزاف ديال الحويجات وكتحس بانه مكون اللي عنده فوائد، غير حنايا ما عندناش ادراك به. اليوم نبغيو نتعرفوا عليها اكثر. نبغيو اليوم نتوجوها. نعم فعلا اختي سكينه، هو صراحه هو تتويج ما بعده تتويج، لان سبحان الله العظيم كما قلت يا اختي سكينه، التعبير اللي عبرتيه هو اللي كاين بالضبط. كتاخذها كتحس بها كتهضر معاك، لان ديجا هضرنا على البقوله، هضرنا على يوم الاربعاء، هضرنا على الفجل، البارح هضرنا على القوق والخرشف. ما يمكنش نقولوا القوق والخرشف في الطاجين دون اننا نهضروا على الجلبانه. فيستمر جرد خيرات المغرب الغذائية الحمد لله، ويستمر شد انتباه المستمعين والمستمعات بشتى أعمارهم، لأن مالوغوزمون أختي سكينة بعض الأجيال اللي راهم عايشين معنا دابا اللي ما كيعرفوش هاد الفجال، ما كيعرفوش الخرشف، ما كيعرفوش القوق. فقلت أنا يستمر شد الانتباه لما يحيط بنا الحمد لله من خيرات، خاصة. وشوف دائما إنسان ما نكونوش متشائمين، لأن تفاءلوا خيرا تجدوه. التفاؤل الحمد لله، وأنتم كتشوفوا الحمد لله الغيث وأمطار الخير راها داخلة المغرب. الحمد لله. واحد النقطة نبغي نشير لها، واللي هي من الملاحظات اللي أنا شخصيا ثارت انتباهي. شوف أختي سكينة، النقطة هي أن الثقافات الغذائية للمجتمعات كانت هي أفضل طريقة للتعامل مع داكشي اللي موجود، فن التعامل مع داكشي اللي موجود. منين خرجت الرفيسة العامية؟ أليست من رحم هذا المبدأ هذا؟ الرفيسة العامية خرجت من رحم فن التعامل مع داكشي اللي موجود، داكشي اللي عندك في الدار. خاصة احنا الآن دابا خصنا نعرفوا باللي أكثر من أي وقت مضى يجب أننا اقتصاديا ماشي التغذية بوحدها نفرطوا فيها. سي فغي كاين الغلاء، الحق كاين الغلاء حتى في الهواتف، كاين الغلاء حتى في بزاف د الأمور. فماشي نمشي وناخذوا داك الشيء الاخر. انا ماشي كنقول ما تاخذش، ولكن ماشي على حساب التغذية. فالتغذية بالنسبة لي أنا، ملي تكون الأسرة كتقسم البيدجي ديال اللي الانسان غيعيش به، التغذيه خصها تحظى بنصيب الاسد. علاش؟ حيت شنو قيمه الهاتف يكون عندك اغلى ما كاين والصحه ما كايناش؟ شنو قيمه يكون عندك الماديات والصحه ما كايناش؟ وبالتالي يعني عافاكم ما تنساوش الجانب الغذائي. علاش جبت هذه النقطه؟ لان احنا مضطرين، وهذا يعني انا يعني كوني مغربي ومواطن مغربي، فالجانب الاقتصادي أصبح مهم جدا. اليوم خصنا نعرفوا باللي يجب أننا نساليو من التبذير ونقلبوا الحروف وندوزوا للتدبير. باش ومن فنون التدبير هو الرجوع لهذه الأغذية اللي يا ريت لو الإنسان يقنعنا أنها ما مزياناش، بالعكس شي حاجه اللي هي الثمن ديالها مقابل مكمل غذائي. انت كتاخذ مكمل غذائي اللي هو البيدجي ديال التغذيه ديالك ديال الشهر كامل، وهذا شيء غريب جدا، مع العلم انه مكتوب بالبند العريض مكمل غذائي. يعني سمحتي في الغذاء ومشيتي للمكمل ديالو. فالظروف اللي حنا فيها ترغمنا على العوده لهذا الشيء هذا. والجميل أن العودة لهذا الشيء هذا غنكتشفوا حوايج. من ضمن الاكتشافات شنو هي؟ أن الثقافات الغذائية نعاود نقولها،
علم التغذيه في العالم موحد، هذه معروفه. نسبه السكر، شنو كيطلع الانسولين، شنو كيهبط الانسولين، هذا علم عالمي. لكن الثقافه الغذائيه المجتمع هي على المقاس. فالثقافات الغذائيه للمجتمعات هي افضل وسيله للتعامل مع داك الشيء اللي موجود. فما يمكنش انا دابا ناخذ واحد الغذاء وانا عندي غذاء افضل منه. فاليوم ان شاء الله غادي نهضروا على واحد الصنف بحال الاصناف اللي كنا هضرنا عليها. ربما الناس يقول لك لا نهضروا على الفجل، شنو هو الفجل؟ انا كنقول للناس خذوا كما سبق وشرتي اختي سكينه، شوفوا غير الشكل ديال هذه الاغذيه كي داير. شنو قالنا الله سبحانه وتعالى؟ قالنا فلينظر الانسان الى طعامه. الله سبحانه وتعالى امرنا اننا على الاقل بعدا نشوفوا في هذا الغذاء. انا قلت لكم يوم الحلقه ديال الاربع الشكل ديال الفجل كي داير، شوف الجمال ديالو. يعني انا كنهضر بعين الجمال، اما اللي كتبان له السيجاره احسن من هذه، راه هذه قصه اخرى. حيت كاين اللي كتبان له السيجاره هي الجمال، واخا فهذا يعني عرف راسو في الطريق الخطا. فاليوم غنهضروا على صنف من الاصناف اللي هي الجلبانه. هاد الجلبانه اللي محبوبه الناس، واللي ما يمكنش يكون طاجين ديال القوقو والخرشف وما يكونش معاه الجلبانه. الجلبانه اللي في ثقافتنا المغربيه طويجنات ضروري نديرو كما بالدارجه كنقولوا، ضروري نديرو واحد حفينه ولا جوج حفينات ديال الجلبانه في الطاجين ديالنا. مذاقها جميل، الثمن ديالها يعني ما غيكونش بحال تاكوس، ما غيكونش بحال بعض الامور. يعني واحد كتلقاه شوف مزيان اكتشف الثقافه الاخرى كاستثناء. انا كنهضر على القاعده، كنهضر على اليومي المغربي، كنهضر على الغذاء اليومي المغربي اللي المغاربه سماوه الدواز. واخا هادشي اللي كنهضر عليه انا. اما استثناء اكتشف مع راسك السوشي واكتشف ما كاينش مشكل، ولكن مين ترجع للقاعده وترجع للايام ديالك وترجع تخرج من الاستثناء، هادشي اللي خصنا نعتمدوا عليه. واخا باش نخفوا العبء على البي بي ديالنا، على الناتج الوطني الخام. علاش؟ لان ملي كنستوردوا حنايا ملح الهيمالايا اللي كيستنفعوا منه بزاف ديال الناس، حنا ماشي ضد الاستنفاع، ولكن بواحد الامور اللي انت خارج على النطاق الصحي، فما محتاجينش حنا ملح الهيمالايا نجيبه بالدوفيز. حنا عندنا الملح ديالنا الزرادون، جبال الزرادون هي بالنسبه لنا افضل من جبال يعني الهيمالايا. واخا فهذا عطيت انا غير مثال بسيط، وكاين امثله كثيره وكثيره بزاف. فاليوم غنهضروا على صنف جميل فيه انه صنف غريب جدا. الجلبانه انا كنشوفها بواحد العين غريبه جدا. علاش؟ لان كتاخذ شويه من عائله البقوليات وكتاخذ شي شويه من عائله الخضر. يعني هي كتنتمي للعائله ديال لي فاباسي، واخا فاخذت شي شويه من البقوليات. ملي كنقول البقوليات غنهضروا على القيمه الغذائيه، انها فيها احماض امينيه، فيها بروتينات، من شانها انها تكون غذاء الرياضي، غذاء الطفل، غذاء الحامل، غذاء للشباب، غذاء للشيب والشياب. يعني هاد الاصناف كلها ممكن انها تكون غذاء قوي جدا بحال البيصاره. فهي خدات شويه من العائله ديال البقوليات وخدات شي شويه من العائله ديال الخضر. فالجميل ان هذا الغذاء عنده قيمه غذائيه عاليه جدا، مذاق فريد من نوعه. ما تخافوش من الحلاوه ديال الجلبانه، نوطيوها عندكم. خيزو القرعه الحمراء الجلبانه. علاش؟ لان الاندكس غليسيميك ديالها طالع، فيها الالياف بزاف. سبحان الله العظيم، الله يجازيها بخير. هاد الجلبانه كتلذذ كلشي. يعرفوا الناس انها كتخثر المرقه، انها كتلذذ اي حاجه درتيها كتلذذها. وهذا الشيء اللي راجع لاحتوائها على واحد النسبه ربانيه ماشي بشريه، نسبه ربانيه ديال بروتينات والنشا. بروتين والنشا، بحال السؤال اللي سولات الاخت حنان البارح على لا غليكاسيون بين البروتينات والنشا. قلت شنو السؤال جاوبي؟ كنت جاوبتها انا ما خصش نفوتوا واحد الكميه. ها انت الله سبحانه وتعالى في الجلبانه عطانا البروتينات والنشا. الناس اللي كيقول لك خصنا ما نجمعوش الخبز مع اللحم وما نجمعوش الخبز مع القطاني، هو الله سبحانه وتعالى في الجلبانه اللي خلق رباني عطانا شويه البروتينات وشويه النشا بواحد الكميه، بواحد لو رابور اللي هو رباني. اللون ديال الجلبانه، ملي كنقولوا الجلبانه دابا كنهضروا على الجلبانه خضراء، لان كاينه صنف ديال الجلبانه اللي كتصاوب بها البيصاره. لا، انا كنهضر على الجلبانه خضراء. مي الفوائد ديال الجلبانه هذيك حتى هي نفسها.
فالجلبانه خضراء، اللون الاخضر راجع لاقوى ماده من المواد اللي فيها هي الكلوروفيل. ونتمنى انايا يعني استسمح لي عطيت بعض الاسماء العلميه، ما نتمنى انايا في الاخر كاع تحسبوا شحال من اسم علمي وشحال من ماده، شحال من برانسيب اكتيف. انا كنت قلت شنو هو برانسيب اكتيف، هي المكونات القويه في لا كومبوزيسيون نيوتريسيونيل، يعني المكونات القويه في القيمه الغذائيه ديال الغذاء. فاول ماده هي اللون الخضر. لاحظوا الجلبانه الا صفارت ما صالحاش للماكله، ملي كنقول انا الجلبانه اللي هي خضراء. ولاحظوا من ستوكيوها، من نحطوها في ستوكاج، من نشدوا الجلبانه ونخزنوها، يعني مع الضوء الا تستوكات هي في الضوء، هذاك الضوء كيبدل لها اللون ديالها، وملي كيبدل لها اللون ديالها كينقص الكلوروفيل، سو ديغراد هذا الكلوروفيل، هذا لا كلوروفيل ماده اليخضر، ولا والجلبانه كتولي كتميل للون الابيض، اللون الاصفر، هذه ما بقاتش فيها البنه. هذاك الشيء علاش الستوكاج انت خذ داك الشيء اللي غتحتاج، ما نحتاجوش نستوكيو. هذاك اللون الاخضر ديال الجلبانه هو الكلوروفيل. شنو قلت لكم على الكلوروفيل؟ يزيل روائح الجسم، شرف الله وقدر الجميع. كذلك الجلبانه فيها تقريبا 1/7 ديال مواد اللي هي كتعطي اللون ديال الجلبانه، سبحان الله العظيم. 6 ديال لي كاروتينويد والكلوروفيل ماده اليخضر. حسبوا دابا هضرنا على 7، هضرنا على الكلوروفيل، فيها 10 ديال المكونات اللي كتعطيها اللون، منهم الهكزانال. هذه مسألة مهمة بزاف، لأن سبحان الله باش من نشوفوا ذاك هو الله سبحانه وتعالى تحدث عن حبة الخردل اللي كنحطوها في الميزان ديال الذهب وما كتحركوش، فما بالك الحبة ديال الجلبانة. هذا خلق رباني. الله سبحانه وتعالى قال أفمن يخلق كمن لا يخلق، وقال هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دون الظالمون في ضلال مبين. فهذيك الحبة ديال الجلبانة قلت أنا فيها 7 المكونات اللي كيعطيوها اللون، فيها 10 المكونات اللي كيعطيوها هذاك الرائحة ديالها. ووجود يعني هاد المكونات كيخليها كقيمة غذائية عالية جدا. هي دابا تقريبا هضرنا على 17، نزيدوا المكون 18 هما لي بوليفينول. لي بوليفينول تقريبا كيوصلوا ل 17. احنا ولينا كنهضروا على 34 مكون. الناس اللي كيبحثوا على المكملات الغذائيه هادشي خصكم تسمعوه، لان المكمل باش تلقى فيه واحد المعدن خصو واحد الحامل، باش يتصاوب مكون خاص واحد الحامل. هذاك الحامل ديال المعدن واش غيخليه بيو ديسپونيبل او لا، مع العلم ان كاينه هاد الجلبانه هذه ما فيها باس. نعطي بعض الامور باش يعرفوا الناس باللي حنا في المغرب الحمد لله المغاربه وعلم التغذيه في المغرب لا يستورد المعلومات بل يصدرها. هذا فقط بين قوسين باش الناس يعرفوا، راه علماء التغذيه في المغرب راه ما كينقلوش، راه بالعكس هناك من ينقل عن علماء المغرب. واخا فدابا هضرنا على 34 مكون. كاينين 5 ديال لي فلافانول. شنو هما لي فلافانول؟ كاينه الكاتيشين هي اللي كاينه في القوق، هي اللي كاينه في اتاي. واخا كاينه الكاتيشين، لا كاتيشين، وكاينه ليبيكاتيشين، وكاينه ليبيكاتيشين، وكاينه لا غالوكاتيشين، وكاينه ليبيغالوكاتيشين غالات. شوفوا على الاسماء كي دايره. هذه في الحبات الجلبانه هضرنا على 34، احنا عاوتاني زدنا 5 هي 39، احنا وصلنا 40 مكون. نزيدوا هاد الجلبانه باش يعرف العالم ويعرفوا الناس القيمه الغذائيه ديال هاد الجلبانه. لي فلافانول دابا كاينين لي فلافونول، لا كيرسيتين اللي كاينه في الثومه، اللي كاينه في الفجل، اللي كاينه في الربيع، واللي كاينه في الشرموله المغربيه. كاينه لا كامفيرول، وكاينه لا غالونجين، وكاينه لا روتين. احنا ولينا كنهضروا على 43 مكون. 2 فلافونون، لا نارانجينين والنارانجين. اسماء غريبه ماشي ضروري تعقلوا عليها. وكاينه ليتيولين، وكاينه لا بيجينين. غادي نوقف حد هنايا، ما نهضرش على لي زاسيد فينوليك اللي هما قويين جدا. يعني منهم لاسيد كلوروجينيك كيتباع هذا مكمل اختيسو، كاينه لاسيد كافييك كيتباع هذا مكمل، لاسيد فيروليك كيتباع هذا مكمل، لاسيد كوماريك كيتباع هذا مكمل. كيفاش في المغرب؟ هادشي علاش كنقول انا حنا بلد الاغذيه ولسنا بلد المكملات الغذائيه. وصلنا الان 60 مكون.
كاين مكون اخر عاوتاني الهيدروكسي بنزويك، هذا عاوتاني احنا وصلنا ل 61 مكون زائد اروع ما كاين في الجلبانه. شنو هما؟ لي فيتوستروجين. شنو هما لي فيتوستروجين؟ لي فيتوستروجين كيحميو المراه من لي زوفير بوليكيستيك. كيهضر على الفيتوستروجين اللي كاينين في الجلبانه، ماشي اللي في الصوجا. لي زيزوفلافون اللي كاينين في الصوجا ماشي هما اللي كنهضر عليهم، كنهضر على اللي كاينين في الفول واللي كاينين في الجلبانه. منهم الجينيستيين. هاد الجينيستيين شنو كدير؟ وقايه، وكتحمي الانثى من ديزيكيليبر هرمونال، كتحمي الانثى من مشاكل الدوره الشهريه، كتحمي الانثى من الام الدوره الشهريه، كتحمي الانثى من لي بوفيت شالور، كتحمي الانثى من لي زوفير بوليكيستيك، كتحمي الرجل من سرطان البروستات، كتحمي الانثى من سرطان عنق الرحم والرحم والثدي، كتحمي الرجل كذلك من سرطان البروستات وسرطان الثدي. هادشي كامل كاين في داك الحبه الصغيره ديال الجلد. هاد الجلبانه اللي كانوا كيديروها المغاربه مع القوق، وكتبان لك حبه صغيره كتاكلها، يعني هكا. شوفوا، هذا خلق رباني، وهادشي كامل هذا وما اوتيتم من العلم الا قليلا. ندوزو الجانب ديال التاثير على الصحه. انا عطيت مكونات، الناس راه كيعرفوا المستمعين حنا دائما كنهضروا على مكون غذائي. بالنسبه للزريعه ديالها، يعني بسيطه جدا. كتخلي الزريعه، كتجيب الزريعه تقريبا في شهر 9 كيرميوها الناس. شهر 9 كترميها هي والفول، ولا شهر 10 صافي الا لقات الماء شويه د الماء وكتنوض وكتعطي شكل زوين ونواره زوينه، وكنحيدوا الجلبانه. هذه هي الجلبانه، ما نخليوهاش عافاكم حتى تشرف في العرش ديالها، نحيدوها وهي باقا صغيره. حنا كناكلوها خضراء الجلبانه من كنا صغار، وحنا كنعقلوا على الجلبانه كناكلوها خضراء. كاينه واحد المساله في الجلبانه واللي ردوا لها البال خاصه في الطياب، هي ان لو طون دو كويسون ديالها شويه طالع. يعني الطياب ديالها بحال دابا الجلبانه ديال دابا ماشي مشكل، الحق ابارتير من شهر 3 كيولي الطياب ديالها كيزيد واحد قسمين ولا ربع ساعه. يعني انت تقدر تطيبها هي الاولى، عاد تزيد شي الاخر. المهم هذه المساله ناخذوها بعين الاعتبار. لاحظوا الفجل، القوق، الخرشوف، الجلبانه، اغذيه اللي كاينه دابا، البسباس، الخيزو، الجزر، اغذيه القاسم المشترك ديالها شنو هي؟ احتوائها على معادن وفيتامينات ومضادات الاكسده والياف غذائيه اللي توقي من القبض. جميع الاغذيه اللي كاينه دابا فيها هذا القاسم المشترك، رافعه للمناعه، منظمه لدرجه الحراره، مقاومه للفيروسات، مقاومه للخمائر، مقاومه للبكتيريات الضاره، وفيها الياف مغذيه للبكتيريا. البطاطا الحلوه فيها الانولين، الكارسيتين اللي كاينه في الثومه، البطاطا القصبيه، الخرشف، القوق اللي هضرنا على البيكتين البارح، اليوم كذلك الجلبانه، كلها فيها الياف. لاحظوا فيها الياف، هذه الالياف هذه تغذي البكتيريات النافعه. علاش؟ لان الله سبحانه وتعالى عارف باللي هذا الوقت خصنا المناعه تكون طالعه، والمناعه ما كتطلعش بالفيتامين سي مكمل، المناعه كتطلع بهذه الاغذيه هذوما. فاول تاثير ديال هذه الجلبانه، وكل شيء غيعرفوا المستمعين والمستمعات، هو انك ملي كتاكلها كتحس بواحد الشبع زوين. انا قلتها لكم البارح، تقدر تشوف طاجين صغيور يكون فيك الجوع يبان لك صغير، بحق ملي تاكل الجلبانه مع القوق مع الخرشف مع شويه دجاج بلدي، ماشي ضروري ندير فروج. حنا اختي سكينه من غير المناسبات ملي كنت انا باقي صغير لم نشهد فروج في التبصيل. يعني لا ماشي كنقول حيت تقشف، لا، حيت فهم ديال الصحه. ما عمرنا حنا كنا كنحطوا فروج هكا كامل. فشويه ديال الدجاج بلدي او لحم الماعز او لحم جيد مع القوق مع الجلبانه مع هذا الخرشوف، ملي كتاخذها كتعطيك واحد الشبع كيتسمى مشعر الشبع او لاندكس دو ساسيتي. عند الجلبانه هضرنا على القوق وهضرنا على الخرشوف. الدماغ ديالنا نقولها بالدارجه، ملي كيتنغم بشي حاجه في الاكل كيشبع دون فاسون كاليتاتيف. الجوده اللي كتشبعو ماشي لا كونتيتي. بالحق ملي كتاخذ شي غذاء اللي ما فيه والو كيتسموا دي كالوري فيد ولا ان اليمون فيد ما فيه حتى شي حاجه، غتبغي تزيد منه. علاش؟ لان جسمك ما تنغمش بهذا المصطلح. شنو هي تنغم؟ هي البنه، هي اللذه. وشنو هي الدوبامين. فانت ملي كتاكل طاجين ديال الجلبانه مع القوق مع الخرشوف، داك المريقه كتحس بالمذاق.
هذاك الاحساس بالمذاق كاين واحد الشبع اختي سكينه، لان كاين اللي تعمر له المعده وباقي ما شبع، حيت الشبع ماشي فقط امتلاء، فالشبع هو واحد لا دوز ديال الدوبامين. كل ما كان الغذاء بنين، كل ما جودة الشبع ديالك. نتمنى من المستمعين يكونوا فهموني، انا عارفهم غيفهموني حيت كياخذوا خميره بلديه. فهاد الجوده ديال الشبع مهمه جدا. ملي كتاخذ انت طاجين ديال الجلبانه، وقلتها انا البارح ونعاود نقولها اليوم، سمحوا لنا الا حركنا شي شويه ديال عندكم احساس ان الانسان تشهى هذا الطاجين هذا، فانا قلت لكم هذه ثقافتنا، هذه ثقافتنا، وثقافتنا تبارك الله تثير يعني المشاعر الغذائيه. فقلت انا يا هاد لو طو ديال لا ساسيتي كيعطيك الانسان كيشبع. هذه مساله علاش؟ لان الجلبانه فيها بروتينات مع الالياف. حيثما تجمعات البروتينات والالياف، البيصاره مثلا، الجلبانه، حيثما تجمعات البروتينات والالياف يحصل الشبع. وهذا لان علاش؟ لان البروتينات والالياف كتبطئ عمليه الفيدونج غاستريك وعمليه الهضم، وتعزز الشعور بالشبع. داكشي علاش الجلبانه مهمه جدا في الحياه اليوميه ديالنا. علاش؟ تصوروا انها بنينه وفيها فوائد غذائيه، والثمن ديالها ما غنشريش انا بحال واحد المكمل ولا بحال واحد. كذلك الجلبانه مادام كاينه في هذا الوقت، اذا قاعده عرفوها: مقاومه للقبض، ورافعه للمناعه، ومنظمه لدرجه الحراره. فيها الكلوروفيل ينظف الجسم وكيعطي اكسجين دائب، زائد انه فيه المغنيسيوم. والمغنيسيوم الخضوره اللي كاينه خصكم تعرفوا باللي النبات عنده دم خضر. علاش؟ لانه وسط الكلوروفيل كاين المغنيسيوم. الانسان عنده دم احمر. علاش؟ لانه وسط الهيموغلوبين كاين الحديد. فالمغنيسيوم اللي كاين في الجلبانه كيريح، كيعطي واحد الاسترخاء للعضلات. خصكم تعرفوا بلي العضله ملي كتحرك، شكون اللي كيحركها؟ جوج الالياف كيتسمى الالياف الاكتين والميوزين. كتحرك العضله كتسمى الياف الاكتوميوزين. شكون اللي كيحرك هاد الاكتين والميوزين في العضله؟ هو الكالسيوم. بالحق شكون اللي كيريحها؟ هو المغنيسيوم. خوه هادو توام. لان الفوسفور والمونغانيز والمغنيسيوم ومعدن البورن هادو خوت كاملين، عائله وحده. فقلت انا يا الكالسيوم كيحرك العضله، المغنيسيوم كيريحها. داكشي خوتنا المختصين في القلب والشرايين كيعطيو للناس المغنيسيوم على ود الميوكارد، لعضلات القلب. فالمغنيسيوم يريح العضلات. اذا الجلبانه فيها مغنيسيوم عالي وحيوي. علاش حيوي؟ مستحيل يقول لي شي واحد امتصاص المغنيسيوم اللي كاين في الجلبانه هو المغنيسيوم مكمل. هذه مستحيله. علاش؟ لان الجلبانه ما فيهاش غير المغنيسيوم. بالحق انت ملي كتاخذ مكمل فيه المغنيسيوم معاه الحامل، وكاين المغنيسيوم بوحدو. بالحق ملي كتاخذ الجلبانه كتاخذ المغنيسيوم، نعم، ومعاه خوه الكالسيوم، ومعاه خوه الفوسفور، ومعاه معدن البورن. هادو عائله وحده كيخدموا مع العظم، كيخدموا مع العضلات، كيخدموا مع الجهاز العصبي، كيخدموا مع الخليه كامله. كذلك الجلبانه فيها معادن وفيتامينات، وفيها الياف غذائيه تمنع القبض وتسهل عمليه الاستفراغ، او ما يتسمى بالفيدونج غاستريك. وبالتالي القولون يفضل ويعشق هذا الغذاء. رغم قلت انها حلوه، مشعر السكري ديالها منخفض. الالياف اللي كاين في الجلبانه مغذيه مباشره للبكتيريا النافعه. فكذلك الجلبانه فيها بوتاسيوم، وفيها هذا البوتاسيوم يعني يجنب الجسم من ارتفاع الضغط الدموي. كذلك الجلبانه فيها سكون ابل مواد كيتسموا مواد التصبن، بحال الصابون كنسميوه لو سافون. حنا في التغذيه عندنا مواد سميتها لي سابونين. وهاد لي سابونين لو سافون اش كيديروا به الناس في الدار؟ كيغسلوا به المواد الدهنيه. هكاك عاوتاني في الغذاء عندنا مواد كيتسموا لي سابونين، كينقصوا لنا من كل الدهون اللي ما صالحاش في الجسم، كتسمى لا سابونيفيكاسيون. كذلك كما انت كتغسل يدك ملي كتقيس يدك باليدام، هكاك عاوتاني حتى الجسم عنده مواد اللي كتضبط له البروفيل ليبيديك ديالو. شنو هما لي سابونين ما تلقاهمش في الحلوى، لي سابونين ما تلقاهمش في لومبالاج، لي سابونين غتلقاهم في الخرشوف، غتلقاهم في القوق، غتلقاهم في الجلبانه بنسبه عاليه جدا. نقطه اخيره: كيفاش المغاربه
طيبوا الجلبانه وتعاملوا معها. مغاربه اذكياء جمعوها مع القوق، جمعوا فصل الشتاء كامل، داروا زعلوك ديال الجزر وداروا زعلوك ديال القرعه الحمراء، وحطوا طاجين فيه شويه ديال الدجاج بلدي او لحم الماعز او لحوم اخرى مع الجلبانه مع القوق مع الخرشوف. جابوا الحقل كامل وحطوه في طاجين. انا بالنسبه لي هذا اعلى مستوى التناغم مع الطبيعه، اعلى مستويات وابهى حله في تناغم الانسان مع الطبيعه. هو تلقى انسان في شهر واحد كياكل هذا الشيء هذايا، ماشي حط هذا عصير وكيكه واش كدير كناكل وكنتغدى. هذا غنقول له انايا بون شونس ماشي بون ابيتي. فالطاجين داروه مغاربه، طاجين جلبانه مع طويجن في اللي زيتيها سبحان الله العظيم. هاد الجلبانه هذه عجيب امرها، اللي مع من ما زدتيها كتقضي الغرض. لا كاينه بيصاره جلبانه حتى هي كذلك، قلنا مع الطاجين. سلقوها المغاربه داروها مع الشلاضات. لا ما كاينش فيكم شي واحد اللي ما ذاقش وجبه من ارقى الوجبات الجلبانه مع البيض. وجبه عجيبه جدا، وانا صغير هاد الوجبه هذه ما عمرها فارقت المخيله ديالي. نهار كون عندنا الجلبانه مع البيض بالنسبه لنا حنا يعني ما كتجي خاطره، وهذيك هي البيتزا الحقيقيه اللي كانت عندنا. هذاك هو الكغاتان ديالنا حنا، كان هو كتجي قاصحه، هو الجلبانه مع البيض واخا. فكذلك الجلبانه داروها مع البقوله وداروها مسيره. شنو معنات مسيره؟ هضرت على نهار هضرنا على لا كونسيرفاسيون. الا بغيتوا تحافظوا عليها مثلا، الا كانت عندكم كميه كبيره ما هي راه باقا معكم حتى لورا رمضان. هذا العام هذا ان شاء الله راه غتبقى معنا الجلبانه حتى لورا رمضان، مع الشتاء جايه تبارك الله، فصل الشتاء شويه غيتعطل، والخضره ان شاء الله وعقلوا عليها ان شاء الله. الفول الجلبانه غيمشي معنا حتى البدايه ديال الربيع ان شاء الله باذن الله. الجلبانه ديروها في قريعات الا عندكم كميه كبيره. انا كنعطيه فقط باش كل واحد يعني يلقى ذاته في المعلومه. قريعه ديال الزاج نديروا فيها الجلبانه خضره، نسدوها مزيان ونحطوها في الطنجره ونخليوها طيب واحد 40 دقيقه. كتكون عندك تقدر تبقى حتى 20 عام، ولكن حنا ما يمكنش يدور عليها العام، لان العام اللي وراه كتجي الجلبانه وما يمكنش نخليها انا للصيف. يعني اخر حاجه انا عندي نستهلكها هي في شهر 4 شهر 5. ما ان شاء الله هذا العام هذا ان شاء الله رمضان، اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان ان شاء الله باذن الله. شعبان قرب يدخل ان شاء الله، رحنا في الايام المباركه. فهذا العام رمضان ان شاء الله غيكون فيه الجلبانه والقوق والخرشوف، وغيكونوا الحوامض، وغيكون الامور جميله جدا لمن هذه الاغذيه اللي هي قويه. هكا كنكونوا قصرنا في حق الجلبانه، يعني مستحيل اننا نعطيوها الحق ديالها بداك القيمه العتيقه اللي عطاها سيدي ربي. والمغاربه تعاملوا كثيرا مع الجلبانه، وانا جو سوي سيور ان المستمعين والمستمعات يحبون هذا الجلبانه كما حنا حبيناها بكل طرق التحضير ديالها. كيف ما حطيتيها يا مع شلاضه ولا يا مع البيض يا مع يا بيصاره كجلبانه. كاين اللي كيبغي الجلبانه ديال البيصاره عاوتاني هذيك ممكن نضيفوها مع البيصاره سواء نص او لا بوحدها حتى هي ما كاينش مشكل، او لا طاجين اللي هو يعني يعكس ما شاء الله تعامل الانسان مع ظروفه. والرجوع للقاعده ان الثقافات والثقافه الغذائيه ديال المجتمع المغربي ما هي الا فهم وفن التعامل مع الموجود. حنا هادشي اللي موجود في هذا الفصل هذا فنتعاملوا معاه وناخذوه وبصحتكم وراحتكم. مرحبا. مشكور استاذي، الله يعطيك الصحه، تبارك الله عليك. وحنا اكيد مازالين معك. نمشيو فاصل ونرجعوا لكم مستمعينا، خليكم معنا.